السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم معايا في هذا فيديو جديد. كنتمنى يا ربي تكونوا كلكم على خير وبخير وبأحسن الأحوال وبصحة جيدة. البنات، هنايا بزاف ديال الناس ما كيعرفوش بأن هذا ال train كاين واحد ال train معلق في السماء، يعني عنده القنطرة ديالو بالمقلوب. المهم كما كتشوفوا معايا غادي نشارك معكم التفاصيل ديالو من بعد ما غادي نشارك معكم العشاء ان شاء الله. كنتمنى الى عجبكم هذا الفيديو ما تنساوش تخليو لي اللايكات ديالكم والتشجيعات ديالكم، ومنينه مدينة كتبعوني او منينه جديدة كتشاهدوا او منينه دولة كتشاهدوا هذا الفيديو. المهم غادي نشارك معكم عشيوه خفيفة ظريفه، يعني بعد ما رجعنا. انا اول حاجة غادي نشارك معكم ساندويتشات العشاء، غادي نشارك معكم ان شاء الله الفيديو اللي خرجنا فين مشينا من بعد ما نكمل معكم ان شاء الله. المهم كما كتشوفوا معايا مباشرة غادي ندخل معكم في الموضوع. هنا خديت هذا الخبز ديال العرب كما كتشوفوا معايا، كيجي زوين بصراحة في الساندويتشات. المهم هنا كناخذ جبن، يعني كتاخذوا اي جبن اللي كيعجبكم. هانتوما كما شفتوا معايا كنقطعوا عشوائي في وسط داك الخبز المدور. صافي كنشعل ديك الماكينة ديال الخبز البانيني، يعني هي اللي كندير فيها الساندويتشات وداك الشيء. المهم هانتوما كما كتشوفوا معايا انا هنا كنت قليت نوغيتس وبقيت كنفتو غير هكا، كنقطعو هكا بصبعاني صافي، وقليت الفريت. المهم انا هذا هنا راه الدراري تشهاو نوغيتس وداكشي علاش درتو لهم. بالنسبة لي انا بعض المرة كنجي كندير فيه غير الطون، غير الطون داخل مع الفرماج هكا طريفه ديال المطيشه. هانتوما انا شوفوا انا كيفاش شاركت معكم شنو درت فيه. درت فيه الفرماج والنوغيتس هكا مقلي، ودرت فوق منه ديك البصله اللي كتكون يعني بحال المقرمله ملحة، هي كتجي لذيذة. وكذلك درت معاه هنا شوية ديال الفريت الفوق. وغادي ندير هاد la sauce هذا اللي غادي نشاركو معكم. هاد الكيتشوب هذا هو كاين هو حار، تيجي زوين ولذيذ بزاف، كيترافق مع المشويات. انا هنا كيعجبني نديروه في وسط هاد الساندويتش هذا، يعني فيه واحد المذاق زوين وفي نفس الوقت فيه الحار. بالنسبة للدراري كنديرهم داك اللي ما فيهش الحار. صافي هانتوما كما شفتوا معايا غادي نسد عليه. غادي طبعا نزيد هنايا الفرماج مازال الفوق، نقطعو كذلك ثاني طروفه عشوائيا. صافي وغادي نسد على هذا الخبز هذا وغادي نولي نسد عليه بالماكينه وغادي نخليه حتى يذوب الفرماج. هانتوما غادي تشوفوا معايا النتيجة كيفاش كيجي زوين بزاف. كنتمنى الى عجبتكم هاد الفكرة ما تنساوش تخليو ليا اللايك ديالكم. وراه بعض المرات انا البنات كندير فيه غير الطون وطريفات ديال الفلاكه طوال اولا مطيشه طريفات، كذلك نفس الشيء كندير فيه البصله ديك اللي كما شفتوا معايا كارمه وحتى هي مالحة كتجي لذيذة. هكايا الزيتون الخضر، البصله الحمراء طريفات. المهم نتوما كتعمروا باش ما بغيتو. المهم انا هذا الخبز هذا كينفعني بزاف الا كنت خارجه برا مع الدراري وجيت، كينفعني بالنسبة للعشاء، كيجيني ساهل دغيا دغيا خفا زربان. كما تشوفوا معايا نتوما راه نقسم معكم هاد الخبز ديال الطاكوس كيجي لذيذ. شوما البنات هانتوما كتخرجوا العشاء لوليداتكم وساندويتش، يعني بلا ما كتحتاجي كانك تبقاي واقفة بزاف في الكوزينة وكتوجدي العشاء. صافي هانتوما كما شفتوا معايا قسمت معكم ساندويتش كيجي من الداخل معلك بداك الفرماج، يعني انت كتجبدي فيه وهو كيتجبد داك الفرماج، كيجي شي حاجة لذيذ. وفي نفس الوقت هانتوما درت واحد الزلافه ديال الشلاضه فيها شوية ديال الخس ومطيشه، وكذلك حطيت معها كاس ديال العصير. بالنسبة للدراري صافي درت ليهم ومشاو خداو كيتعشاو، انا قلت غير نشارك معكم الساندويتش. بالنسبة هنايا بزاف ديال الناس ما عارفينش بان هاد ال train اللي كيكون معلق في السماء كاينه في المانيا، يعني هي اول دولة كان فيها وباقي لحد هاد الساعة بعد سنين سنين. كما كتشوفوا معايا عنده القنطرة ديالو بالمقلوب، بصراحة زوينة الركبة فيه، كتمشي وانت كتمنظري كتشوفي الخضار وكتشوفي الواد، يعني اغلبية كيمشي غير فوق الواد، هما عندوش داير له غير فوق الطريق ديالو غير فوق الواد. شفتوا البنات كيفاش داير القنطرة عنده بالمقلوب، والله الا زوين منظر فيه، خصوصا دابا في هذه الفترة هذه دابا كيبدا تشرق الشمس وكيولي الخضار والربيع. شفتوا البنات كيفاش داير. المهم كاينه في المانيا في مدينة فوبرتال، المانيا كاينه غير في هذه المدينة هذه. بصراحة زوين الدراري كيقنطوا هكا، كنقول لهم ديكم تشوفوا بان تركبوا فيه تشوفوا المناظر من الفوق تيحماقوا عليه. انتم شوفوا معايا المنظر ديالو كيفاش داير، شي كيفاش كيمشي. انا شديتو حتى خليتو مشى، شديتو انتم شوفوا البنات شحال زوين، يعني هو كيمشي غير فوق الواد، يعني هذاك الواد كيمشي غير فوق منه وكتشوفي له كيمشي وسط المدينة، كتشوفي المدينة كذلك كلشي كتشوفيه. بصراحة منظر زوين. المهم ان شاء الله من القدام نزيد نشارك معكم حويجات اخرين. ما تنساوش الى عجبكم هذا الفيديو تخلوا لي اللايكات ديالكم والتشجيعات ديالكم. يلا السلام عليكم.